يا أهلا بيكم في قعدة سينما. النهاردة هنتكلم على واحد من أهم المسلسلات العربية اللي صدرت في الفترة الأخيرة والكل كان مستنيه وأنا شخصيا كنت مهتم جدا بيه، وهو مسلسل الغرفة 207. الغرفة 207 من أول ما تم الإعلان عنه وأنا الحقيقة مهتم بيه جدا، وكنت مستني إن هو ينزل على منصة شاهد، وده لكذا سبب. أول حاجة إن هو رواية، وأنا بصراحة بحس إن الأعمال العربية بقى فيها مشكلة في السيناريوهات بتاعتها. فأعتقد إن الحاجة اللي بتبقى مأخوذة عن رواية دي حاجة يعني بتعلي قيمتها، وبتبقى فرص نجاحها كويسة جدا. ودي يعني في عامة في صناعة السينما والمسلسلات لما بتبقى الأمور وحشة شوية أو في فترة وحشة شوية في كتابة السيناريوهات، الحقيقة الروايات بتكون يعني حاجة بتساعد الكتاب جدا. والرواية اللي مأخوذ منها العمل بتاعنا اللي كاتبها هو الكاتب الكبير أحمد خالد توفيق، واحد من أهم الكتاب للروايات في مصر، وأثر على أجيال كتير ورواياته ليها شعبية. ويمكن ده تاني عمل مهم يكون مأخوذ عن رواياته بعد ما وراء الطبيعة اللي صدر على نتفليكس من كام سنة. والحقيقة برضو كان مثير للاهتمام وناس كتير تابعته، وكان خطوة مهمة جدا في مشوار أحمد أمين الفني، وإعاد تقديمه بشكل جديد وما خلاهوش محصور في الكوميديا بس. وهنا احنا بنلاقي إن واحدة من رواياته المشهورة بتتحول لعمل مثير جدا، لأن هو زي ما قلت معروض على منصة شاهد اللي يعني معروف الجودة بتاعتها إلى حد كبير في الأعمال العربي كويسة جدا. وهيكون هو البطولة المطلقة الأولى لمحمد فراج، واحد من أهم الممثلين حاليا في مصر، وأنا واحد من المحبين ليه. والحقيقة كان يعني التوقعات كبيرة قوي، خاصة بعد أدائه في مسلسل لعبة نيوتن، وعنده أداءات كانت قبلها مهمة، ولكن في لعبة نيوتن كان مكسر الدنيا واتكلمنا عنه في حلقتين في البودكاست هنا. واللي زود الترقب كمان ان هو طول شوية على ما نزل، يعني ما تمش اطلاقه اول ما خلصوه تقريبا، يعني اخدوا فترة طويلة شوية. والعمل ده من اخراج محمد بكير، واللي حوله لنص تلفزيوني هو تامر ابراهيم، وزي ما قلت هو بطولة فراج، واشترك في البطولة معاه ناردين فرج وكامل الباشا، واحد من أهم الممثلين الفلسطينيين. والحقيقة ده أعتقد إن هو ظهوره التاني في الأعمال المصرية، اشترك في فيلم قبل كده، والحقيقة كان ظهور موفق جدا. ويعني زي المعتاد بحب أقول العمل بيتكلم عن إيه. هو بيتكلم ببساطة عن الغرفة 207 اللي موجودة في أحد الفنادق في مطروح في ستينيات القرن الماضي، وبتحصل فيها العديد من الحوادث اللي بيشهدها جمال الصواف اللي انضم للعمل في الفندق في الحلقة الأولى، ولحد ما بنوصل للحلقة الأخيرة وبنعرف سبب المشكلة اللي في الغرفة دي، وبتكون مفاجأة كبيرة. خليني أقول إن المسلسل فيه حاجات كتير عجبتني، بس برضو كان عندي تحفظ على بعض الحاجات. أهم حاجة عجبتني يمكن كان الفيجوال إفكتس، كانت كويسة جدا. الحلقات الأولى كمان الموضوع كان مفاجئ، الجودة اللي تقدم بيها الموضوع ده كانت عجباني جدا، خاصة لو قارناها بالأعمال العربية اللي حواليها، يعني هنلاقي إن الجودة كانت كويسة جدا. وإن كان مثلا حسيت إن كان في تشابه مثلا في الحلقة السادسة مع أجواء الحرب العالمية الأولى اللي تم تقديمها في فيلم 1917 لسام منديز، بس بشكل عام حسيت إن هو نقلة لقدام في طبيعة الفيجوال افكتس اللي بيتم تقديمها. وكان عاجبني جدا كمان الاهتمام بالبرودكشن ديزاين، كان ممتاز جدا. زي ما اتقال ان هم بنوا فندق من الصفر، يعني فتفاصيل زي دي والاهتمام بيها، واهتمام كمان بالعربيات اللي كانت موجودة والحقبة الزمنية وكل ما يحيطها. حتى الجرايد كانوا مهتمين بيها جدا، وعجبني جدا اهتمامهم بالملابس، خاصة إن الأعمال العربية يعني ليها تاريخ مش كويس قوي في موضوع الاهتمام بالملابس في الحقب الزمنية القديمة، فده تم الحفاظ عليه بشكل كويس جدا. فدي أهم المميزات. وبصراحة العمل على مستوى الصورة كان كويس جدا، التصوير حلو جدا، وكمان الموسيقى التصويرية كانت جيدة. يعني فالحاجات العناصر الفنية دي كانت الحقيقة متميزة جدا. بس أنا كان اللي هاممني وحابب أتكلم عنه أكتر هو القصة والشخصيات، لأن يعني في حاجات كويسة وفي حاجات ما عجبتنيش قوي. فخلونا نبدأ نتكلم عنها. الموضوع بالنسبة لي بدأ بشكل كويس جدا، ويمكن كان موفق إلى حد كبير،
يعني كان باين من الأول إن في لعنة أو المكان مسكون، ويعني مكان إلى حد كبير يعني بعيد، مش في منطقة مزدحمة، فده زود الأجواء كده المقلقة أو المخيفة. وبيجي فيه شخص زي جمال الصواف، شخصية تبان مثيرة، عنده قدرات اجتماعية متميزة، ويمكن ده لطبيعته ولطبيعة وظيفته كمان، لأن هو بيشتغل في الفنادق زي ما قال قبل كده، وكمان خارج من تجربة زواج فاشلة، فالواضح إن هو عنده سر أو هم شايله يعني. فشخصية زي جمال مميزة وما عندوش قدرات بطولية تقدر تواجه مكان فيه لعنة أو مسكون زي ده، باستثناء فضوله اللي هيدخله الواضح في مشاكل من الأول، وده كان محمس جدا بالنسبة لي. وزاد حماسي بانضمام شخصية سارة للأحداث واللي كانت بتلعبها ناردين فرج، لأن حسيتها هتكمل النواقص اللي عند بطلنا في رحلة البحث دي. وكان واضح إن هيبقى في علاقة عاطفية، بس حسيت إن هما هيشكلوا فريق يساعدنا في كشف الأحداث. وكمان كان عاجبني فكرة إن كل حلقة بتحكي حدوتة مختلفة، ولكن في الحلقة الخامسة بتاعة التلفزيون دي حسيت إن في مشكلة، يعني أنا ما حبيتش الحلقة قوي، وحسيت إن أنا مش عارف الأوضة عايزة إيه بالظبط، رغم إن الحكاية نفسها بتاعة الحلقة ما كانتش سيئة. يعني على مستوى تماسك القصة حسيتها كويسة، بس حسيتها في نفس الوقت مش منتمية للمسلسل أو مش شبه الحلقات اللي قبلها، فده يعني فصلني شوية. ويمكن من بعد الحلقة السادسة اللي ظهر فيها نبيل عيسى بقى عندي مشكلة مع المسلسل وإيقاعه اللي بقى بطيء جدا في الحلقات اللي بعد السادسة. وحقيقي الحلقتين اللي كانت بطلتهم أسماء جلال أنا ما حبيتهمش خالص، وحسيت إن في لحظات المسلسل مش عارف هو رايح فين خالص. يعني في لحظات حسيت إني دخلت فيلم الفيل الأزرق أو العالم بتاع الفيل الأزرق سواء واحد أو اتنين، ومش عارف ليه ده حصل. وفي نفس الوقت حسيت ان اللحظات اللي بتظهر فيها اسماء جلال بشخصية كليوباترا وكمان لقطة مونيكا بيلوتشي حسيتهم مقحمين. ويمكن اللي حصل في الفيل الازرق ان احنا فهمنا الهلاوس او اللقطات اللي شبه اللي حصلت في المسلسل كانت موجودة ليه في اخر الفيلم او الفيلمين، الجزء الاول والتاني، بس هنا انا حسيتهم مش مفسرين بالنسبة لي. ورغم ان اداء اسماء جلال ما كانش وحش بالمناسبة، بس أنا الشخصية بتاعتها وإزاي تم تقديمها واتقسمت حكايتها على حلقتين، كل الحاجات دي خلتني مش مقتنع قوي باللي بيحصل، لحد ما بنوصل للحلقة الأخيرة بقى اللي السر انكشف فيها. وحقيقة أنا ما توقعتوش، بس المشكلة إن أنا زهقت على ما وصلت ليه. والحقيقة كان في مشكلة غالبة في النص التاني من المسلسل أو من الحلقات كلها، وكان ذروتها بقى في الحلقة الأخيرة هي المبالغة في الحزن والأجواء الميلودرامية لدرجة استدعائها بدون داعي وبأي طريقة، زي حلقة التلفزيون برضو اللي تم خلق فيها قصة لسلوى عثمان وهي طفلة. وسلوى عثمان لما شافت التنمر اللي تعرضت ليه شخصيتها وهي طفلة قعدت تعيط بطريقة معتادة جدا من سلوى عثمان، موضوع العياط ده يعني أساسي في معظم شخصياتها. فيعني حسيت إن ده يعني استدعاء لأجواء الحزن بشكل يعني مش مفهوم بالنسبة لي. والحقيقة أنا عندي كانت مشكلة برضو في الحكاية دي مع محمد فراج، وهو ممثل زي ما قلت ممتاز، بس موضوع العياط كان كتير شوية في المسلسل ده وبدون داعي. في لحظات كان العياط فيها مهم، ولكن هو من الواضح ان هو من الممثلين اللي بيعرف يعيط بسهولة، فتم استدعاء موضوع العياط ده بشكل زايد عن اللزوم، خلى الموضوع يعني مش مؤثر بعد كده. فدي كانت من نقط الضعف اللي في المسلسل بالنسبة لي. ولكن مع كشف السر وعلاقة جمال بكل ده فضل عندي مشكلة أساسية، وهي الأوضة نفسها كانت بتعمل كل ده ليه؟ يعني اختيار الضحايا ده كان إيه أساسه؟ يعني هل هم طيبين والأوضة شريرة زي الأم وابنها اللي في الحلقة اللي كان بطلها هشام إسماعيل ودنيا ماهر حصل لهم كارثة كبيرة والأم وابنها ماتوا؟ ولا هم أشرار ولازم يتكشفوا زي اللي حصل في حلقة التلفزيون والضابط الإيطالي؟ ولا هم ناس حاولوا يعرفوا أكتر من اللازم فبيتعاقبوا زي اللي حصل مع شخصية بيومي فؤاد وابنه؟ والمشكلة إن المسلسل عامة كان مهتم بخلق نمط عام، يعني زي الأغاني اللي في الأول وكمان اللوح اللي بتتغير، والحقيقة اللوح دي كان تنفيذها حلو جدا. فالواضح إن كان فيه اهتمام بخلق إطار عام للقصص، بس ما تقالش هل الضحايا اللي تم اختيارهم دول يعني وحشين كويسين، الأوضة دي شريرة فبتموت ناس طيبين، ولا بتعاقب ناس وبترجع الحقوق؟
مش النظرية إن الأوضة شريرة أو كويسة وده اللي إحنا محتاجين نعرفه، إحنا محتاجين نعرف ده ليه، يعني فمثلًا فيلم The Black Phone ده الحاجة اللي خطرت في دماغي، الضحايا كان كلّهم أطفال، كان في نمط عام للقصة زي مثلًا إن التليفون ده مش متوصّل بحاجة غير بالعالم الآخر والضحايا بترُد عليه، بس هنا إحنا عارفين الضحايا مواصفاتهم إيه، بس هنا ضحايا الأوضة متنوعين جدًا، والحقيقة برضه ده خلّى في ارتباك بالنسبة لي، وكمان في الآخر بقى تم الإعلان على إن غالبًا هيكون في جزء تاني، لإن اتقال إن دي نهاية الجزء الأول، فمش عارف يعني هل الجزء التاني ده المفروض نكون إحنا مترقبينه ويوضح لنا أكتر، خاصةً إن جمال في الآخر رجع لعصر قديم، أنا الحقيقة مش عارف وما عنديش حماس لجزء تاني، ممكن يكون كويس وممكن يطلع أحلى وكل ده، بس أنا ما عنديش حماس ليه، ومفصول شوية إن مش عارف برضه الضحايا دول كان بيتم اختيارهم على أساس إيه، حتى لو النُص الأول تحديدًا كانت الرحلة حلوة ومثيرة، بس كنت مهتم أعرف السبب بصراحة. آخر حاجة حابب أتكلم عنها هي أداء الممثلين بشكل سريع جدًا، زي ما قُلت أداء فراج عجبني جدًا، والحقيقة هو زي ما قُلت ممثل ممتاز، بس حكاية العياط دي كانت مضايقاني شوية. ريهام عبد الغفور للعمل التالت السنة دي بتقدم أداء ممتاز، اتكلمت عنها في وش وضهر مع صديقتي أمنية عادل، منعطف خاطر كانت ممتازة، هنا كانت كويسة جدًا، حتى في الحلقة الأخيرة كان أدائها هو أفضل حاجة في الحلقة كلها. كانت حقيقة على قد مستوى الرعب والتنقلات الزمنية، لأن الحقيقة كان في اهتمام كبير في الحلقة الأخيرة بالرعب أكتر من أي حاجة حسيت كده، وهي الحقيقة كانت بتأدي أداء كويس جدًا طول المسلسل وخاصةً في الحلقة الأخيرة، حتى لو أنا ما عجبتنيش شخصيتها أوي إزاي مكتوبة، ولكن هي بصراحة أدِّتها بشكل كويس جدًا. أداء ناردين فرج الحقيقة كان كويس جدًا، وأدائها دايمًا بيكون هادي ومنضبط، عجبني جدًا الشخصيات اللي شُفتها لها قبل كده برضه كانت بتمثّل فيهم بأداء هادي ومنضبط، ممكن ما بتقدّمش أداءات استثنائية، ولكن أنا شُفتها فوق مستوى الشبهات والحساب يجمع مع هاني خليفة والمسلسلين من بطولة يسرا، الحقيقة كانت كويسة جدًا في العملين دول برضه. الأداء الأفضل بالنسبة لي كان لكامل الباشا، كان متميز جدًا في دور عم مينا، وإن كان في بعض اللحظات اللهجة المصرية ما كانتش أفضل حاجة، ولكن ده تم تعويضه بأداء كويس جدًا طول المسلسل ولحد الحلقة الأخيرة. وبالنسبة للأداءات برضه الكويسة، مراد مكرم كان كويس جدًا وكان عنده أريحية ممتازة في الكلام بالإيطالي، وما عملش دور بقى الخواجة اللي بيقعد يقول خبيبي والحاجات دي، كان الحقيقة كان كويس جدًا. والحقيقة مراد مكرم بالنسبة لي أثبت إن هو ممثل كويس جدًا مش مع هاني خليفة بس زي ما كنت باقول، عمل ده في ليه لأ الجزء التاني مع مريم أبو عوف اتكلمنا عنه في الحلقة رقم 34 لو أنا فاكر صح رقم الحلقة، فكان كويس جدًا. وعلى ذكر اللغة الإيطالي، أعتقد إن نبيل عيسى كان هو الضيف المفضل بالنسبة لي في الحلقات، كان أداؤه ممتاز وقدّم الشخصية بشكل ممتاز، والرجوع بالزمن للحقبة بتاعة الحرب العالمية الأولى والتنقلات الزمنية في الحلقة دي كانت عاجباني جدًا، وشخصيته كانت شايلة الحلقة، والحقيقة نبيل عيسى بالنسبة لي من الممثلين الunderrated وأحب أشوفه في حاجات أكتر من كده وتكون مختلفة برضه. ومن الضيوف الكويسين كان أحمد خالد صالح كان كويس جدًا الحقيقة، هو ممثل كويس جدًا وده يعني مش غريب عنه، وكان عامل دور أبو جمال والحقيقة كان دوره مهم جدًا. فلحد هنا خلص كلامي عن المسلسل، أتمنى تكون الحلقة عجبتكم، ويا ريت اللي مش عامل سبسكرايب يعمل علشان توصل لكم الحلقات الجديدة باستمرار، ونتقابل الحلقة الجاية، مع السلامة.